ونصلي على رسوله الكريم أما بعد. أيها الأحباب الكرام، خلق الله عز وجل الإنسان أغلى مخلوق في العالم، وخلق جميع الأشياء للإفناء، وخلق هذا الإنسان لإبقائه، ينتقل من دار إلى دار، من الدنيا إلى القبر وإلى الحشر وإلى الآخرة، ثم أبد الآبدين ودهر الداهرين دائما يبقى. يوم من الأيام، يوم القيامة، يأخذ الشمس والقمر ويلقيهم في النار، والسماوات والأراضين كله يفنيه إلا هذا الإنسان. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر. فمثل الإنسان كمثل الأرض، إذا اجتهدنا على الأرض فهي تنفعنا، وإذا تركنا الجهد على الأرض فيأتي فيه الحيات والعقارب. هكذا الإنسان قيمته بالإيمان والأعمال، كما ورد في الحديث أن الله عز وجل أولا خلق الماء، ثم لما أراد أن يخلق الأرض فرفع فقاعة من مكان فيه الكعبة وغيره بالأرض، ثم هذه الأرض كانت تتحرك وجعل فيه الجبال الراسيات فثبتت الأرض، فتحيرت الملائكة وقالوا يا الله، هل هناك شيء خلقته أثقل من هذا؟ وقال نعم، الحديد يقطعه. هل هناك شيء خلقته أثقل من هذا؟ قال نعم، النار يذيبه. هل هناك شيء خلقته أثقل من ذلك؟ قال الماء يطفئه. ثم الهواء هو يغير جهته. ثم سألوا هل هناك شيء خلقته أثقل من هذا؟ فقال نعم، صدقة المؤمن يتصدق بيمينه ولا يعرف شماله. فلا يعرف شماله مقصده بالنسبة الله بالإخلاص. فالصدقة لا يأخذ دقيقة واحدة، أقل من دقيقة يتصدق بتمرة أو يتصدق بالمال، فاستعمل جسده دقيقة واحدة بالنسبة الله عز وجل، فهذا صار أثقل شيء في الدنيا. والذي يستعمل جسده 24 ساعة بالنسبة الله عز وجل كم يكون قيمته؟ فقيمة ذات الإنسان لا قيمة له، ولكن الله تبارك وتعالى يأتي بالحوائج. في الحوائج إلى من يتوجه؟ إلى أي واحد يتوجه؟ لو توجه إلى المخلوق يرسب في الامتحان، ولكن إذا توجه إلى الله عز وجل هذه الحاجة جاءت من الله والله يقضي حاجتي، فيفوز وينجح في الامتحان. فالإنسان هو خلق من ماء مهين. قتل الإنسان ما أكفر، من أي شيء خلقه، من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره. الصحابة يقولون لما كان يبين أبو بكر الصديق رضي الله عنه خلقة الإنسان كنا نكره أنفسنا. ذات الإنسان من قطرة، ولكن لما يجتهد على الإيمان والأعمال فهذا يترقب من الملائكة. الملائكة يكون في خدمته، الملائكة في خدمته، ولكن إذا ذهب إلى الأرض يعني ما توجه إلى الله بالإيمان والأعمال فهو يسقط.
واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا. فهو يعني بين الله عز وجل مثال العالم الذي كان مستجاب الدعوات، دعواته مستجابة، ولكنه أخذ المال والأشياء وتأثر من الدنيا واستعد للدعاء على نبي. فالله تبارك وتعالى ماذا قال؟ فمثله كمثل الكلب ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض، فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث. فالإنسان هو إما يكون في أعلى الأماكن وإما يكون في الأسفل. لأجل هذا الله تبارك وتعالى أعطانا فرصة هنا في الدنيا مرة واحدة نقول يا الله ويلبي لبيك يا عبدي، ولكن أهل النار يدعونه 500 سنة يا الله يا الله يا الله لا يرد عليه، لأنه ضيعوا الفرصة. ثم يدعونه 500 أخرى 1000 سنة فيقول لهم لا تكلموا معي، اخسأوا فيها ولا تكلمون. فاليوم فرصة الدنيا مدة قصيرة، وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان. لأن المصائب الدنيا، حياتنا في الدنيا صورة، والحياة الحقيقية هي في الآخرة. لأن المصائب التي يأتي في الدنيا فيصيب الجسد، مثلا الذي له مرض السكر، مرض زغطة الدم، هذه هكذا جميعا. فالسكر، مرض السكر لا يصيب الروح، يصيب الجسد. فجميع المصائب في الدنيا يصيب الجسد، ولكن المصائب في الآخرة حفظنا الله وإياكم منها. فهذه المصائب تصيب الجسد والروح. الذي يضربه الحيات، الذي يضربه الملائكة فيرى هذا يضرب روحه وهذا جسده، هذا يلدغه الحيات والعقارب، هذا روحه وهذا جسده. والمصيبة الحقيقية الذي يصيب الروح وهو يكون في الآخرة. لأجل هذا قالوا شدة المصيبة في الآخرة لا يمكن نتصورها في الدنيا. أشد المصائب في الآخرة، ثم أخف من ذلك في القبر، ثم أخف من ذلك في الدنيا. أخف المصائب في الدنيا وأخف النعم كذلك في الدنيا المصائب الحقيقية. وكذلك ليس فقط على الروح بل على الجسد، والجسد يكبر. هذا سن واحد يكون مثل الجبل يكبر جسده. وهذا الجلد مسافة 3 أيام كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. ورد في معنى الحديث أنه يحرق جلده يوميا 70,000 مرة، يحرق ثم يصحح ثم يحرق، ثم كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. ففي الآخرة العذاب الحقيقي والمصائب الحقيقية والنعم الحقيقية في الحياة الحقيقية. لأن حياتنا في الآخرة أول يوم من أيام الآخرة مقداره 50,000 سنة، مقداره 50,000 سنة. وفي الدنيا حياتنا قال عليه الصلاة والسلام أعمار أمتي ما بين 60 إلى 70، قليل من يتجاوز. فأعمارنا ولو يكون 100 سنة فأمام أول يوم من أيام الآخرة يصير 2 ونصف دقيقتين. والله تبارك وتعالى هو يحبنا أكثر من أمهاتنا، أكثر من الأم بولدها، هو أرأف بنا.
الله تبارك وتعالى يريد نحن نفوز وننجح، ونحن نريد نفوز وننجح، ولكن الناس اليوم في العالم هم في الجدال مع الله، لأن الله تبارك وتعالى يريد أن يعطينا الفوز الأبدي، الفوز الأبدي، وهم يقولون لا، نحن نريد فوز دقيقتين فقط. في الدنيا يكون عندي بيت واسع، بيت كبير، وكذلك يكون عندي سيارة كبيرة، ويكون عندي كذا مبلغ من المال. هذا يا أخي هذا دقيقتين، بعد هذا ماذا يصير؟ الله تبارك وتعالى يريد أن يعطينا الفوز الأبدي، الفوز الأبدي. لأجل هذا في بداية القرآن قال الله يعلم وأنتم لا تعلمون. ألف لام ميم معناه الله ورسوله، الله أعلم بمراده. أهل السنة يقولون الله أعلم بمراده. فماذا معنى؟ ليس فقط ألف لام ميم، كل اسم، شيخ يوسف رحمه الله كان يقول هذا ليس ألف لام ميم، بل كل اسم في الدنيا فيه 3 حروف لا تعلمون معناه. كيف لا نعلمه؟ يعني مثلا جبل فيه 3 حروف، هذا يبقى في شكله أو يغير الله شكله؟ لا نعلم. هذا ينفعنا أو يضرنا؟ لا نعلم. كل شكل في الدنيا الذي يرى فيه الفوز والفلاح فهو جاهل. حقيقة علم الإنسان إنه جاهل. فبعض حروف المقطعات 3 حروف، بعضها 4، بعضها 5، ألف لام ميم را كاف ها يا عين صاد، فكل اسم يأتي على هذا الوزن لا تعلمونه. كيف لا نعلم؟ يعني هذا ينفعنا أو يضرنا؟ نحن لا نعلم. هذا يبقى صورته هكذا ويغير الله شكله. والله يعلم ما هو الأنفع لكم وأنتم لا تعلمون. ما هو الفوز والفلاح، وما هو الهلاك والخسران، وما هو صلاح الأحوال في الدنيا والآخرة؟ والله أهل أمريكا لا يعلمون، وأهل روسيا لا يعلمون، وأهل أوروبا لا يعلمون، وأهل الهند والباكستان لا يعلمون. الله يعلم ما هو الفوز والفلاح وما هو الخيبة والخسران. أهل أمريكا لا يعلمون، الله يعلم. فنغتنم بعلم الله، بعلم الإلهي. علم الولد وعلم الوالد لا يكون سواء، فكيف علم الإنسان وعلم الله؟ علم الولد مثلا الوالد يقول لولده هذا خاتم من جوهر، هذا خاتم جوهري ومرصع بالذهب وهذا إما تأخذ هذا وإما تأخذ هذا الحلوى. فالولد الصغير هو يقول أنا أريد أخذ الحلوى، أخذ الحلوى. الوالد يفهمه ويقول له يا ولدي والله هذا الجوهر غالي جدا، تأخذه تنتفع منه طيلة الحياة، فيه البيوت، فيه الدور، فيه السيارات، فيه كل شيء، لما تبيعه تنتفع منه طيلة الحياة. ولكن الولد يقول لا والله هذا الحلوى هو حال وهذا مر، هذا ساخن وهذا بارد، هذا فيه لذة وهذا لا لذة فيه، وهو يأتي بالدلائل. فعلم الولد لا يساوي علم الوالد، فكيف علم المخلوق؟ لأن مشاهدتنا ناقصة جدا، لأن أي المخلوق لا يستطيع يشاهد في المستقبل. المستقبل لا نعلمه ماذا يكون فيه، والحال نحن نرى في الحال فقط، مشاهدتنا في الحال، والحال لحظة واحدة، لحظة واحدة هذا حال، وبعد ذلك كله مستقبل. ماذا يكون في المستقبل؟ المخلوق لا يعلم، الله يعلم. الماضي والحال والمستقبل سواء على الله، علمه أتم. فلأجل هذا الإنسان لا يعلم، هو ينظر في الحال فقط، وفي الحال أيضا إلى الحجاب، إلى قريب. ماذا وراء الحجاب؟ هناك 6 جهات، 6 جهات لنا، فنحن إذا رأى إلى جانب واحد ف5 جهات تخفى عليه.
5 جهات تخفى عليه، وجهة واحدة إلى الحجاب، إلى داخل الحجاب. وكذلك لما ننظر ننظر في الحال فقط، وفي الحال أحيانا يشوف الخطأ، يكون نظره خطأ. وكذلك الذي يرى ظاهره ولا يرى باطنه. ماذا في باطنه؟ هذه امرأة جميلة ولكن كم مرضا فيه، لما أزوجه كم مرضا يأتي فيه، كيف أخلاقها وكيف، هذا ينظر ظاهر فقط. ماذا في الباطن؟ فعلم الإنسان ناقص، مشاهدته ناقصة، وعلم الله كامل. فنتبع علم الله عز وجل ولا نتبع مشاهدتنا، لا نمشي على مشاهدتنا بل نمشي على علم الله عز وجل. علم الله أكمل وأتم، علم الله كامل. وكذلك علم الله عز وجل هو كامل، لا نمشي على رغباتنا وشهواتنا بل نمشي على أمر الله عز وجل. نتبع ما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم، فيه الفوز والفلاح. ما خرج من فم الرسول لا يكون خلافا له. ما قال الله في القرآن لا يكون خلافه أبدا. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. الآن لو يتفق العالم كله يقول لا بد من الكسب، نحن لا نقبل. القرآن ماذا يقول؟ ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه. وعد الرزق بالصلاة، ووعد الرزق بالاستغفار، ووعد الرزق بالتقوى، ووعد الرزق بالتوكل، ووعد الرزق بالإنفاق، ووعد الرزق بجهد الدين، جهد الأنبياء. لما تقومون بهذا فوعد به رزقا كريما. فالآن يأتي في قلوبنا اليقين بالله، اليقين بوعد الله عز وجل. المشكلة فقط في اليقين. الأعمال موجودة الحمد لله، الأحباب يقومون بالأعمال، ولكن اليقين، نحن بحاجة إلى تصحيح اليقين. المسلمون يصلون ولكن ليس يقينه على الصلاة. صاحب الدكان يقول لصاحبه أنا أذهب للصلاة وأرجع بعد دقيقتين. أي واحد يأتي لا ترده، بس تقول له أنا في دقيقتين أرجع. فمعناه أن ليس يقينه بالصلاة، يقينه أنا أرزق بالجلوس على الدكان، وليس يقينه على الصلاة. لو كان يقينه على الصلاة لا يقول أرجع بعد دقيقتين. هكذا المسلم يقوم بالأعمال ولكن ليس يقينه. يخرج 4 شهور يقول الآن أذهب للكسب. هذا انتظام، يرى جلوسه على الدكان انتظاما ولا يرى التجول في سبيل الله انتظاما. هذه الدعوة إلى الله في أيام الانتخابات. تعرفون انتخابات؟ في أيام الانتخابات العمل الذين يدعون إلى الناس، إلى الوزراء، يوجهون الناس إلى الوزراء، فهم العمل هم أصلا هم فقراء، شباب فقراء يجتهدون للآخرين. فهم في أيام الانتخابات يأكلون لحما مشويا، في بيته لا يطبخ لحما مشويا، ولكن هنا يأكل لحما مشويا وسمك ويشرب بيبسي كولا وسيفن ويتجول في السيارات الفاخرة. من أين يا أخي، من أين تنفق هذا؟ أنت رجل فقير. فيقول الذي أدعو إليه هو يتحمل جميع النفقات، الذي أدعو إليه هو يتحمل جميع النفقات. فالشيخ محمد يوسف رحمه الله كان يقول هؤلاء الفسق والفجر هم يتحملون نفقات من يدعو إليهم، فالله الكريم الرحيم ولا يتحمل نفقات من يدعو إليهم. فنحن نعمل لله ونأخذ أجره من الله.
الله تبارك وتعالى هو يجعل القيام بهذا الجهد كاف لدنيانا ولآخرتنا. هذا جهد كاف. نحن نتجول لله، فنتيقن بأن الله عز وجل يرزقني بهذا. الله تبارك وتعالى يرزق بهذا. فاليقين الله تبارك وتعالى يوفقنا مثل العسكري. رجل عسكري هو يقاتل على الحدود، وهو يعلم أن هذا المكان الذي أقاتل عليه ليس فيه رزقي يأتي من المعسكر من الوراء، واللباس يأتي من الوراء، والأسلحة من الوراء، وهم يرقونني وهم يعطونني كل شيء يأتي من الوراء. هكذا التاجر يتيقن أن هذا الدكان ليس فيه رزقي، الله يرزقني. الرزق من الله، من نظام غيبي لله عز وجل. وفي السماء رزقكم وما توعدون فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون. جاء بقسم عظيم. فالذي يكون يقينه أنا لا أرزق بهذا الدكان وبهذه الزراعة، الله يرزقني. وفي إعطاء الرزق هو ليس بحاجة إلى دكانه. من بداية القرآن وقال الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. في آخر القرآن قل أعوذ برب الناس. وفي الوسط في كل القرآن بين أن الله هو الرب والرزاق ذو القوة المتين، هو ليس بحاجة إلى الأسباب. العلماء قالوا في الفاتحة لماذا جاء بالالتفات؟ الالتفات يقال أنه يستعمل صيغة الغائب لواحد، ثم بعد ذلك بعد قليل يستعمل لنفسه يستعمل صيغة المتكلم أو صيغة الحاضر. فأولا قال الحمد لله رب العالمين، الاسم الظاهر يكون بدرجة الغائب، هذا في درجة الغائب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. ثم بدأ يتكلم معه كأنه أمامه إياك نعبد وإياك نستعين. لماذا هذا الالتفات؟ فقال لأن المصلي لابد أنه لما يتفكر أن يكون حاله كذا. لما قرأ الحمد لله جميع المحامد لله تبارك وتعالى رب العالمين، هو يرزق جميع المخلوقات. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. والله تبارك وتعالى هو الرزاق. فجاء في قلبه الشوق والرغبة أن يتقرب إليه. ثم قرأ الرحمن الرحيم. الله أكبر. الرحمن هو أرحم من الأم بولد، أرحم بخلقه من الأم بولدها. والرحيم على كل صفة يقترب إليه. مالك يوم الدين، فالنعم السابقة والنعم الموجودة والنعم الآتية كلها من الله. فوصل إلى درجة كأنه وصل أمام الله عز وجل. الآن يقول إياك نعبد وإياك نستعين، إياك نعبد وإياك نستعين. فبعض العلماء كانوا يقولون لما نقرأ آية فكما قال عليه السلام العبد لما يقول في الصلاة الحمد لله رب العالمين فيقول الله عز وجل حمدني عبدي، الرحمن الرحيم أثنى علي عبدي، مالك يوم الدين مجدني عبدي، إياك نعبد وإياك نستعين هذا بيني وبين عبدي. فهم كانوا يقولون لما نقرأ آية نسمع كلام الله بأنفسنا، ثم نقرأ آية ثانية نسمع جوابه، ثم نسمع الجواب هكذا. وفي السجدة أقرب ما يكون العبد إلى ربه وهو ساجد، أقرب ما يكون العبد إلى ربه وهو ساجد، فأكثروا فيه الدعاء. وأيضا في حديث آخر عجيب قال عليه السلام الساجد يسجد بين قدمي الرحمن.
الساجد يسجد بين قدم، فالذي يتصور أن جبهته على قدم الله عز وجل لا يرفعه بسرعة. فهكذا نجتهد على صلواتنا، نجتهد على الصلاة باليقين الصحيح، باليقين الصحيح. لما حوائجي لا تقضى بالمال، لا تقضى بل لما أتعلم الصلاة بالصلاة يرضى الله عز وجل. طريقة الاستفادة من الكبير من الأكبر نحن نرضيه، لما يرضى فيعطي بقدر شانه. لو ما رضيناه هو يعطي لأنه أكبر، هو ربنا يعطينا، ولكنه لا يعطي بقدر ما يعطي بالرضا والرغبة. لما يرضى يعطي أكثر. فإذا كانت صلاتنا تشبه صلاة النبي صلى الله عليه وسلم يرضى الله عز وجل. لما يرضى فهو يعطينا ويكون عطاؤه والله ذو الفضل العظيم، والله ذو الفضل العظيم، والله واسع عليم. كم يكون عطاؤه؟ سيدنا عمر رضي الله عنه مرة كان يقسم المال، كلما يأتي المال يقسم لا يبقيه. فقال له عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه مرة، قال له يا أمير المؤمنين كلما يأتي المال لا تترك شيئا في بيت المال، أنت توزعه. لو فاجأت الحرب أو أي شيء فلا يوجد عندنا شيء، ماذا نفعل فيه؟ ماذا أعددت لذلك اليوم؟ فقال له الشيطان أجرى هذا الشيء على لسانك، والرحمن ألقى جوابه في قلبي. نحن أعددنا لذلك الوقت ما أعد له رسول الله صلى الله عليه وسلم. نحن نقاتل الكفار باليقين وبالزهد وبالنصرة مع الله عز وجل، لا نقاتل بالأسلحة وبالمال. ثم هو دائما يوزع. مرة كان يوزع، فواحد هو كان يعطي الناس يقسمون وأمير المؤمنين جالس عنده فيعطون كل واحد قليل قليل قليل. فجاء شاب على وجهه علامة سوداء، فقال له عمر رضي الله عنه من أين أصابك هذا؟ فقال في سبيل الله، أصابني الجرح فالأحباب عالجوني ولكن بقي هذا العيب. فقال طيب في سبيل الله؟ فقال لهم عدوا 1000، أعطوه 1000، فأعطوه 1000. قال لهم أعطوه 1000 آخر، أعطوه 1000 آخر. ثم قال لهم أعطوه 1000 آخر، 1000 آخر. لما صار 4000 فهو أخذ ورجع. وعمر رضي الله عنه كان يقرأ، لما نظر فهو قد ذهب. فقال للناس ما قلت له يذهب، لماذا ذهب؟ فقال الناس يا أمير المؤمنين هو خجل استحيا، أعطيته وأعطيته وأعطيته واستحيا. فقال والله لو ما كان يذهب لأعطيه هذا المال كله. أصابه علامة في سبيل الله، لا بد أن يعطى هذا المال كله، وهذا عطاء أمير المؤمنين. فماذا عطاؤكم؟ فماذا بالكم بعطاء الله؟ كم يعطي؟ مرة سأل عمر رضي الله عنه من جلسائه فقال لهم بينوا أي الرجل أفضل، أي الرجال أفضل. بعضهم قالوا الذي يصلي عند الحجر الأسود، بعضهم قالوا كذا وكذا، الذي يصوم أكثر، بعضهم قالوا أنت أفضل الناس، أنت أفضل الناس، لأن الرسول ذهب أبو بكر، فأنت في من بقي أنت أفضلهم. فقال عمر رضي الله عنه لا، الذي يكون آخذا بعنان فرسه مستعدا لكل تشكيل أينما يشكل هو أفضل من جميع الناس، وهو أفضل من عمر بن الخطاب. قال هو أفضل من عمر بن الخطاب. لأجل هذا فيأتي في قلوبنا اليقين بما قال الله وقال الرسول. أبو جهل ومعه رؤساء هم قبل أن يخرجوا إلى بدر هم ذهبوا إلى بيت الله وأخذوا أستار الكعبة وقالوا يا الله
انصر، ما قالوا انصرنا، لأنهم كانوا يرون أنفسهم على الحق. ما هو الإيمان؟ نحن نتولى أمور الكعبة، خدمة الكعبة، ونحن في خدمة الكعبة، ونحن في خدمة الحجاج، ونحن. فهم قالوا يا الله الذي على الحق أنت تنصره، والذي على الباطل تدمره. بس. بعد غزوة بدر أنزل الله عز وجل آيات: إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح، كنتم تريدون الفيصل منا، هذا فيصلتنا. إن كنتم تستفتحون، هذا فيصلتنا. ماذا؟ إن كنتم تستفتحون فقد جاءكم الفتح. أنتم تخالفون الرسول ثم تريدون الفوز. إن تعودوا نعود، لو تتركوا الآن ولو تنتهوا، إن تنتهوا فهو خير لكم، وإن تعودوا نعود. فقالوا نأتي بجيش عظيم. قال ولن تغني عنكم فئتكم من الله شيئا، ولن تغني عنكم فئتكم من الله شيئا. أهل المدينة هم ما كانوا يريدون هذا القتال، وأهل مكة كذلك ما كانوا يريدون، لأنهم لما سمعوا أن أبا سفيان قد ذهب بقافلته التجارية وذهب إلى شاطئ البحر ونجا، فهم جاءوا إلى أبي جهل وقالوا له هم أقاربنا، لو غلبنا عليهم لا نفرح، اترك هذا. لأجل هذا قال الله عز وجل: ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد. أنتم أهل مكة وأهل المدينة لو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد، ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا. أنتم ما كنتم تريدون هذا الحرب، ولكن الله كان يريد هذا الحرب. كنتم وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. ليفهم الناس كيف ينصر الله بدون. بعض الصحابة قالوا نحن نعرف الحرب، لو كانت الأسلحة معنا لكان يرى ماذا يكون، ولكن الله عز وجل أجابهم قال لو كان عندكم الأسلحة كيف الناس يعرفون نصرة الله؟ كيف الناس الآن عندهم أسلحة جديدة وقديمة، والمسلمين عندهم إيمان والصلاة. 8 سيوف فقط، 8 سيوف، وعندهم 1000 رجل متسلحين بأسلحة جديدة وقديمة، كل شيء موجود عندهم. اليوم يرى السيف يغلب أم الإيمان يغلب. عندهم إيمان وعندهم صلاة وعندهم حقيقة الإيمان وعندهم حقيقة الأعمال. فالله تبارك وتعالى رزقهم الغلبة ورزقهم نصرهم الله عز وجل. وأظهر بعض الكفار رجعوا من غزوة بدر، ولما وصل إلى مكة فأبو لهب كان جالسا عند رجل، هذا كان عبدا لعباس رضي الله عنه، وعباس وزوجته وابنه وخادمه كلهم قد دخلوا في الإسلام، ولكن هم كانوا يخفون إسلامهم. فهو جاء عندهم، أبو لهب كان جالس عندهم، فهو رأى كافرا رجع من بدر، فقال له تعال بين ماذا حدث. قال والله ما عرفنا شيئا، ماذا حدث؟ نحن غلبنا، ولكن هذا ليس خطأنا. من أين نزلت شيء من السماء. فهذا عبد لعباس رضي الله عنه، هو من الداخل كان مسلم، فهو قال والله كانت الملائكة نزلت لنصرة الله. فأبو لهب غضب عليه ولطمه لطمة. فزوجة العباس أم الفضل هي كانت جالسة، هي أخذت عود الخيمة وضرب على رأس أبي لهب. سيده ذهب
لأجل هذا أنت تضربه هكذا. فهذا العبد قام وألقاه على الأرض وبدأوا يضربونه. هذا أول مرة في مكة الناس رأوا أن رجلا من العبيد هو يأخذ رجلا قريشيا ويلقيه على الأرض ويضربه، هذا لأجل نصرة الله التي نزلت في البدر. ثم هو أبو لهب هو قام من هذا المجلس ودخل في بيته وهو يبكي متأسف، ثم ما استطاع أن يخرج من البيت، أصابه المرض ومات في البيت. ثم زيد بن حارثة، الرسول صلى الله عليه وسلم أعطى لزيد بن حارثة ناقته وأرسله إلى المدينة ليخبر المسلمين. وفي ذلك الوقت هم كانوا يدفنون بنت الرسول التي كانت زوجة لعثمان رضي الله عنه، هي كانت مريضة فترك عثمان رضي الله عنه لخدمتها، فهم كانوا في دفنها. فهذا وصل إلى في البقيع وأخبرهم أن المسلمون قد غلبوا، والمنافقون كانوا موجودين. هم قالوا لا يمكن هذا، هم 1000 رجل وهؤلاء قليل. هم قالوا عدد الكفار كان كثير جدا، فربما هم قتلوا جميع المسلمين، وهذا الرجل قد فسد دماغه ولأجل هذا يتكلم هكذا. لماذا جاء بناقة الرسول؟ فتأثر المسلمون حتى ابن زيد بن حارثة أسامة، اسمه أسامة، وقال له يا ولدي تعرفني من أنت؟ قال أنت ابني يا رجل، أنا أعرفك. الناس ما كانوا يتيقنون حتى وصل النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة المنورة. فهكذا النصرة من الله تبارك وتعالى. لما كان المسلمون يقومون بالأعمال انفرادية فتأتي نصرة الله انفراديا، ولما بدأوا يقومون بالأعمال اجتماعيا فبدأت نصرة الله اجتماعيا. بدأت نصرة الصحابة كانوا 100% على الدعوة وعلى الخلافة وعلى العبادة. الله تبارك وتعالى خلقنا لثلاثة مقاصد رئيسية: خلقنا لعبادته وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، يشترك فيه الإنس والجن. ثم خلق الله عز وجل الإنسان لخلافته، هذا يشترك فيه الأمم السابقة. ثم خلق هذه الأمة خاصة للشيء الثالث للدعوة، ليبلغوا رسالته إلى أنحاء العالم. فالصحابة كانوا 100% في العبادة، 100% قائمين بالخلافة، و100% قائمين بالدعوة. فكانت نصرة الله معهم في 100%. بنات كسرى كنا يفرشن لهم، والعالم كله كانوا ينظرون إلى عينهم ماذا يريدون، وهم هؤلاء رعاة الشاة ورعاة الشاة والغنم كانوا يعني يفصلون بين الملوك والأقوام. ولكن اليوم الأمة تركوا العبادة أكثرهم، وتركوا الخلافة، وتركوا الدعوة. الجاموس والبقرة لما لا يعطي الحليب يترك مقصده، فماذا يفعل به؟ يسلم إلى الجسد. فاليوم نحن نقول، أهل باكستان يقولون فسدت أحوالنا، هذا بسبب الهند، بسبب أمريكا، وبسبب يبكون. سبحان الله، تركوا مقصد الحياة ويقولون أن أهل الهند وأهل أمريكا وأهل فلان فسدوا أحوالنا. والله لو يجتمع هناك يعني 362 دولة في العالم، يعني 262 دولة، لو يجتمع هؤلاء الدول كلهم يصلحون أحوال باكستان، ولكن الله عز وجل ينزل المصائب من فوقنا ومن تحتنا لأننا تركنا مقصد حياتنا. وليس العلاج إلا شيء واحد: أن نقوم بأنفسنا ونقيم الجميع على مقصدنا. الشيء لما يكون على مقصده فيكون في عزة ورفعة. فمستعدين إن شاء الله للعالم كله وللحياة كلها. على قدر أهل العزم تأتي العزائم، وتأتي على قدر الكرام. الشيخ يوسف رحمه الله كان يقول: نأخذ من الله بنياتنا ما لا نستطيع نأخذ بعملنا، لأن العمل عمل واحد في وقت واحد، ولكن ننوي نوايا كثيرة، والله يعاملنا بقدر نياتنا.
فمستعدين للعالم كله. سبحانك اللهم وبحمدك. 4 شهور سنويا إن شاء الله. سبحانك الله.